السلام عليكم، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو دوت للناس اللي لسه عامله قناه يوتيوب وعايزين ان هم يرفعوا الريتش بتاع الفيديوهات بتاعتهم، او الناس القديمه في اليوتيوب بس مش عارفه ازاي اللي هي تعلي الريتش بتاعها. طيب مبدئيا اول حاجه خالص، اهم حاجه في الفيديو بتاعك هتبقى الاسم بتاع الفيديو عشان يجذب الناس، والديسكريبشن والتاجز. طيب الاسم والديسكريبشن ممكن تشوف اي حد الفيديو بتاعه عالي وتاخدهم كل منه بعد لما تعمل تعديلات عليه طبعا. طيب بالنسبه للتاجز بقى، ممكن تفكر انت في تاجز تشوف الناس ممكن الفيديو دوت الناس تدور عليه تحت اسم ايه، او ممكن تشوف فيديو كيو. طيب اللي احنا هنتكلم فيه دلوقتي ازاي اللي احنا نشغل برنامج، او ازاي اللي احنا نشغل موقع فيديو كيو برو من غير كراك. حاجة هندخل على الموقع هنسجل بالاكونت بتاعنا وهندوس ساين اب. تاني حاجة اللي احنا هنعمل داونلود للاكستنشن بتاعه من جوجل كروم زي ما انا عامل دلوقتي. تالت حاجة هي ربطه بالقناة، هنربطه بالقناة بتاعتنا. تمام كده، هو كده دلوقتي دخل. طبعا ديت احصائيات القناة، قناة قديمة مفيش حاجة. تمام كده، هنيجي هنا هنلاقي البيانات بتاعت الايه، ادي كده القناة اللي عندنا. ولو جينا هنا هنلاقي ادي دوت الاكونت. دي طبعا النظام اللي احنا عليه اللي هو الفري. تمام كده، لو احنا عايزين نعمل ابجريد فاحنا هنيجي هنا وهندوس على ابجريد في ديت. تمام، لما اول ما احنا هنيجي اللي احنا ندخل هندوس على have a promo code وهنكتب هنا كلمة اوسي. تمام، لازم احنا نكتب كلمة اوسي عشان نعرف ان احنا ننفذ اللي احنا بنتكلم فيه. طيب هندوس على فيزا وهنيجي هنا هنكتب اي اسم. تمام، والستريت اي حاجة برضو مش هتفرق معانا، وكذلك الباس كود لازم يبقى 4 ارقام. تمام، المدينة ممكن اي حاجة برضو مش هتفرق معانا كل الكلام ده. هنيجي هنا هندخل على البيمنت كارد، هناخد كوبي من الكارد ونحطه هنا بيست. تاريخ الصرح بتاعته 12/24. تمام، هنا اللي هو السي بي سي 782. طبعا مش هندوس على ريمبر مي خالص عشان كل شويه هنحتاج ان احنا نغيره، فلو دوسنا ريمبر مي هيعمل لنا مشاكل بعد كده. دلوقتي هو بيابجريد الاكونت اهوت. دلوقتي هو عمل ابجريد اهوت، لو ناخد بالنا ان هو خلاه بقى برو. لو رحنا للقناه هنلاقيه اللي هو شغال تمام، مفيش اي مشاكل، مش هيظهر لنا كلمه ابجريد او الكلام دوت كله. وكمان ممكن يظهر لنا بعد كده في التاجز، يظهر لنا سجستشن للتاجز اللي هو شايف اللي هي هتبقى مناسبه. اتمنى ان الفيديو يكون كويس وشرح الموضوع بفكره كويسه، وبالتوفيق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.